شاء الله كله بخير. معكم احمد ليث من قناة Play with احمد. اليوم جايب لكم لعبة Stick او البناء، هي مثل القطع تخليها هنا فوق اللخ. والله هي لعبة حلوة، هاي مثل ما تشوفوها هاي قدامكم، هاي اللعبة ومجانية بالسوق بلاي. هسه نفوت عليها ونشوفها. هاي اللي شو اسمه الشركة مالتها يمكن. هاي هي كل ما تصعد تتغير الوان، ومنها تقدر تشتري، منها تقدر تشتري شو اسمه، بس بكل ب200، كلهم على 200. انا مو عندي 135، بس لعبة والله حلوة. لو تشوفون تدوس هنا لازم تخلي واحدة فوق اللخ، واحدة اي، بس هو صعب تلعب وتحكي تعلق و اعلانات خرب. بعد جد سويتها. لا البيست 48 موصل، ان شاء الله نوصل 50. انا اريد اوصل 50 بهذا الفيديو. لا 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 لا، اي يلا يلا، لا ناقص هذا ويكبر لي المربع. سويت لي اشتعارات يا معود. هاي شنو؟ يلا يلا يلا، والله الاشعارات موتتني. اذا وصلت 30 زين. هاي جيم. يلا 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 يلا. لا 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 لا، زين 3642. اوصل 50 لازم بهذا الفيديو، اوصل لازم. يلا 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 حبيبي يلا. ايه استوى كبر لي اياها. 34. الله 53، يا الهي. الله والله برج حلو طويل. لا تفتهمون غلط شباب، مو مرة سويت هو هذا 48، بس والله طلع حلو حلو، صار مكسم. شو بنطلون هو. يلا صارت وردي. يلا يلا يلا، راحت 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 راحت، حرامات. يلا اخر مرة، اخر محاولة. ومن البداية خلصي صارت هالقدوتة. يلا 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 عيني، يلا يلا قلبي. لا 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 يا اخوي، هاي منا هنا ما تطلع لكم هسه، شفتوها. تقدرون تسوون شو اسمه، تشوف فيديو يعطيك 20 فلوس، فيديو مو طويل يمكن دقيقة. يلا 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 يلا. 44. والله موتتني الاعلانات، كل ما العب تطلع الاعلانات. وهنا نهاية الفيديو احبائي شباب، ان شاء الله نشوفكم فيديو لاخ. مع السلامة، peace out.